عسلامة الناس الكل. الوحدة المطلقة monisme يقول اللي الوجود الكل هو من جوهر واحد، يا إما كل شيء مادة monisme matérialiste donc يتشاف، وإلا كل شيء روح ولا عقل idéalisme، ولا فما حاجة أعمق توحدهم. مثال، فما شكون يقول اللي ما فماش فرق بين العقل والجسد، هما وجهين الجوهر واحد، حاجة واحدة هي الأصل متاع كل شيء، وكل شيء مادة روح أفكار هما وجوه مختلفة لحقيقة واحدة. ديانة كيف الهندوسية في الهند تقول اللي الكون الكل واحد، وأن الروح الفردية ما هي إلا نفس الجوهر متاع الروح الكونية. الفرق بين أنا والعالم وهمي، كما غيمة صغيرة في السماء، في الظاهر مستقلة، أما في الجوهر هي هواء ولا ماء كيف الغيم الكل. أمثلة من الحياة اليومية في تونس: الكسكروت فيه خبز وهريسة وسلاطة وطن مثلا، donc من برا يظهر فيه برشا حاجات، أما في الأخر هو كسكروت واحد. مثال آخر، مشموم الياسمين ينجم يتلبس في العرس، يتعطى في الخطبة، يتباع في السوق، donc الاستعمالات برشا، أما الجوهر واحد اللي هو الياسمين. في الثقافة الصوفية التونسية فما برشا ولية، أما الكلهم راجعين للجوهر واحد اللي هو الله. مثال شعبي يقول الدم ما يصيرش مية، العائلة تنجم تتخاصم وتتفرق، أما في الأصل كل شيء راجع لنفس الجوهر، حتى كان يبان مختلف، الجوهر واحد. المثل الشعبي الآخر يقول كعبة تمر ما تخبيش قفة، مهما كان الاختلاف في الكثرة وفي الجوهر الكل يرجع لنفس الأصل، التمر هو تمر. فكر معايا.